بيكم، هلا هلا هلا، نورتوا ديرتكم، هلا بالناس الطيبة، هلا هلا، فرحان الوطن بيكم، كل الحب نحييكم، هاي الروح نفديكم، هلا هلا. البصرة رحبت بالخليج. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحية طيبة لجميع مشاهدينا الأعزاء. اليوم بتكاتف الجميع وتعاون الجميع أثبتنا للجميع أن خليجي 25 في محافظة البصرة ذات نجاح عظيم، وأثبتنا للجميع أن البصرة تحتفل بنجاحها في خليج 25 وقادرة مو فقط على خليج 25 بإنما على كأس آسيا وكأس العالم. واليوم من أجواء محافظة البصرة داخل كورنيش شط العرب راح نلتقي مع أحد المواطنين إن شاء الله ونسمع آراء المواطنين. السلام عليكم. عليكم السلام، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. حضرنا هذا اليوم من محافظة صلاح الدين لحضور افتتاح خليجي 25 بصراوي، وفوجئنا بالضيافة وكرم الاستقبال. يعني ما احكي لكم عن كرم اهل البصرة، عزوبية وكرم، ما يخلونا خلاص، لا يخلونا ندفع، لا يخلونا ندخل فنادق، خلاص. طيب الخليج، أطفالنا شالت وريد إيدك وريد، هلا هلا أهل الخليج. السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. اسم بالخير؟ ارشد. أرشد، يا محافظة؟ بغداد. وين بغداد؟ بالاعظميه. الأعظمية، حياك. كاستقبال للعالم، يعني تعكس صوره حلوه، مو شلون شغلي فلكلور بغدادي، اغاني بغداديه قديمه، مدري شيء، فانا جيت هنا انقل تجربتي للبصره. فان شاء الله باكر افتح هنا وننقل صوره حلوه. هذا العراق يظل شمس ما يطفى نوره، هذا العراق يظل شمس ما يطفى نوره، لابد يعود بحيله مسوي على سوره، لابد يعود بحيله مسوي على سوره، ترجع الدنيا معجبه وتريد بس صاحبه، ترجع الدنيا معجبه. أخوة وطيبة ببلادي، حبكم قديم وحلم وعاد، ويا هلا بيكم. شنو رأيك في استقبالهم لكم؟ استقبال رائع، استقبال غريب ولا مصدق. هسه الحين اللي يشاهدونا خلف التلفزيون ما راح يصدقون الكلام اللي راح اقوله، انه يجيك اكو شخص، اي ادخل مطعم احاول اعدل من لهجتي، ابغى اكل ما يخلوني احاسب، اخذ صاحب العراقي يقول انا ما ابغى احاسب، يقول لي لازم انت ما تحكي، اقعد صامت، يقول ما هي عراقي وهو يحاسب. عجيبة رهيبة لم أحظى برؤيتها يوم أو بمشاهدتها يوم. كم أنت عجيبة أيتها البصرة، كم أنت حلوة أيها البصرة، كم أنت كريمة، كم أنت صاحبة غيرة. شنو هذا؟ ما هذا يا البصرة؟ شنو تفعلون؟ لم يكون يوم كأس الخليج 25 بطولة، لن أي الدول تقدم استضافة ولن تقدم كرم ولن تقدم هذا التعبير، الصورة الجميلة التي ننشرها من شط العرب، من بين اجتماع نهر دجلة والفرات. بصرة، بصرة العرب، بصرة، بصرة أم الخير، عراق، عراق الرافدين، عراق أسود بابل. شنو هذا؟ ما هذا يا ابن العراق؟ يعطيك العافية حبيبي. شكرا.